أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب. فبشره بمغفرة وأجر كريم. فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم. وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء. وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. وما علينا إلا البلاغ المبين. صدق الله العظيم.